السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم معايا فيديو جديد بنوي. فيديو النهاردة إن شاء الله هشرح فيه معاكم طريقة عمل ميدالية على شكل شنطة سهلة جدا وبسيطة للمبتدئات لكن مميزة وجميلة في نفس الوقت، وأتمنى يا رب إن هي تنول إعجابكم. ما تنسوش إذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب. الأدوات اللي هنحتاجها، هنحتاج لخيط سواء قطن أو صوف أو أي نوع موجود عندك، وسلسلة صغيرة من أي اكسسوري عندك مش بتستخدميه أو أي حاجة طبعا عندك مش بتستخدميها. وهنستخدم مع بعض إبرة رقم 3.5 ملم مع خيط صوف متوسط السمك، لكن زي ما قلت لكم سمك الخيط أو حجم الإبرة ده يرجع لكم لأن هي احنا بنستخدمها من بقايا الخيوط. هنقول بسم الله الرحمن الرحيم. في البداية هسيب مسافة من الخيط والف الخيط حلقة على الهواء. هبتدي ادخل بالابره داخل الحلقه، الف الخيط واخرج منها، طرف الخيط بشده بقى في عقده البدايه. حجم الشنطه بتحدديه على اساس سلاسل البدايه، يعني عايزاها كبيره صغنطوطه زي ما انت حابه. هنقول بسم الله الرحمن الرحيم. الف الخيط واخرج من الحلقه اللي عندي كده سلسله 2 3 4 5 6 7 8. نكتفي بهذا القدر لان هي المفروض تكون صغنطوطه خالص، هي مجرد ميداليه صغيره. وحتى كمان لو عايزين نصغر عن كده مفيش مشكله، ولو عاوزين تزودوا بالنسبه طبعا اللي هيستخدم خيط قطن ممكن يزود مفيش مشكله. هي الفكره هتكون نفس الفكره سواء عدد سلاسل اقل او ازيد. في المرحله اللي احنا فيها دي هبتدي بقى ارتفع سلسله ارتفاع غرزه الحشو. هسيب السلسله ارتفعتها واروح للي بعدها، ادخل اشتغل واحد حشو. طيب ازاي بشتغل غرزة الحشو؟ بيكون عندي على الابرة حلقة، هدخل في نفس الفراغ هو تاني، هدخل اسحب الخيط واخرج. معايا على الابرة حلقتين بلف الخيط واخرج منهم. كمان مرة في نفس الفراغ هدخل اسحب الخيط واخرج، معايا ايه حلقتين الف الخيط واخرج منهم. يبقى اشتغلت في اول فراغ كام مرة؟ 3 مرات. وبردك في السلسلة اللي على اليسار اللي هي الاولى اللي كانت اول واحدة اشتغلتها هشتغل فيها كمان 3 غرز حشو، بقية الغرز هشتغل فيها غرزة واحدة بس. بدخل في الحلقة الخلفية الباك لوب، اسحب الخيط واخرج واشتغل غرزة الحشو. يبقى اشتغلنا كده 3 ودي 1 واللي بعدها 1، يبقى 2 3 4 5 6. يبقى 6 غرز في المنتصف من الجهة دي ومن الجهة دي هنشتغل عليهم غرزة واحدة بس. اما الغرزة اللي على اليمين وعلى اليسار اشتغلنا في كل واحدة فيهم 3. كده وصلنا للغرزة الاخيرة، هدخل اشتغل فيها 1 حشو، تاني مرة كمان في نفس الفراغ كمان حشو، يبقى 2 كمان مرة في نفس الفراغ حشو، يبقى 3، عشان بس تديني الدوران دوت اوصل تاني لنفس المكان اللي انا ايه فوق الغرز اللي هم رقم 6. هاجي بقى فوق كل غرزة من الغرز بس في الجهة التانية ومعايا خيط البداية، واشتغل فوق كل غرزة غرزة واحدة كده 1 واللي بعدها 2 واللي بعدها 3 4 5 6. بما اننا اشتغلنا 3 غرز في اول غرزة في بداية السطر، يعني خلاص مش هشتغل في المكان ده تاني. هروح فوق اول غرزة من الغرز بتاعتي ال3 انا عندي كده 1 2، دي رقم 3 اهي، فوق حرف الفي ليها واقفل بغرزة منزلقة. كده خلاص قاعدة الشنطة بتاعتنا اشتغلناها. هبتدي ارتفع سلسلة واحدة بس وابتدي اشتغل بقى السطور اللي جاية كلها بنفس العدد، فوق كل غرزة غرزة زيها، بس بفكرة ان احنا بنشتغل في الحلقة الخلفية. يعني انا عندي حلقة امامية اهي، شايفين دي اول غرزة حلقة امامية، بسيبها واروح للحلقة الخلفية اللي هي الباك لوب، اسحب الخيط منها واخرج واشتغل ايه غرزة الحشو بتاعتي. يبقى كده 1 رقم 2 بردك بسيب الحلقة الامامية واروح للخلفية 2. خلاص انا بشتغل فوق كل غرزة غرزة واحدة بس يا بنات. 3 كل ده في الباك لوب. 4 5 بتكون شكلها احلى طبعا بالخيط القطن، بس انا حبيت اشتغل بخيط صوف عشان يكون واضح لكم. يبقى احنا كده اشتغلنا ايه على كل غرزة غرزة واحدة بس في الباك لوب من الغرزة، يعني الحلقة الخلفية من الغرزة. بسيب بصوا اهي بوضحها اكتر، دي الحلقة الامامية هسيبها مش هدخل فيها واروح داخلة ايه في الحلقة الخلفية بس. غرزة فوق كل غرزة لغاية ما اخلص
السطر بتاعي كله بدون تزايد ولا تناقص. خلاص الشنطة بتاعتي كلها او الميدالية بتاعتي كلها بتكون هي دي فكرتها، اني بس بشتغل مجموعة سلاسل، وفي السلسلة الاولى بشتغل 3 مرات، في السلسلة اللي على اليسار الاخيرة بشتغل 3 مرات، وفوق كل سلسلة من السلاسل اللي هي في المنتصف بشتغل غرزة واحدة بس. دي اخر غرزة اهي زي ما احنا شايفين، وبروح تاني فوق اول غرزة اشتغلتها هقفل بغرزة منزلقة زي ما احنا شايفين. خلاص بقى بصوا الشنطة ابتدت ان هي تتقفل، تعمل زي المركب او تتعمل زي الشنطة. في نفس الفراغ اللي انا واقفة فيه بردك برتفع سلسلة اهو زي ما احنا شايفين، وابتدي اشتغل فوق كل غرزة غرزة، بما فيهم طبعا الغرزة اللي انا واقفة عندها يا بنات غرزة حشو. فوق كل غرزة حشو بس بسيب الحلقة الامامية وبروح للخلفية وابتدي اشتغل فيها غرزة فوق كل غرزة. بفضل اشتغل بالشكل ده رايح جاي رايح جاي، وفي النهاية بقفل بمنزلقة وارتفع سلسلة واكرر السطر اللي بعده لغاية ما بعمل 6 أو 7 سطور. هكمل بقى الارتفاع الشنطة اللي انا حباه وارجع لكم نكمل مع بعض. رجعت لكم تاني وارتفعت مجموعة من السطور هي شايفاها كافية تكون شكل الشنطة بتاعتنا كده، حجمها مناسب، لو حابين اطول او اقل زي ما انتوا عاوزين. في المرحلة دي انا كده قفلت في، طبعا ارجع لكم تاني انا كنت قفلت بغرزة منزلقة. اول غرزة بقفل تحت حرف الفي ليها بغرزة منزلقة بالشكل ده، بكون قفلت خلاص الشنطة كلها. همشي بمنزلقة بس ايه على كمان غرزتين، 1 2، وهبتدي دلوقتي ارتفع مجموعة من السلاسل، او كمان ممكن نمشي كمان منزلقة بالشكل ده. انا عاوزة اجي هنا في النص بالظبط كده تمام، وارتفع بقى مجموعة من السلاسل 1 2 3 4 5 6. شوف السلاسل اللي تكون كافية تقفل عند ايه الزرار اللي هنحطه للشنطة. كمان نعمل سلسلة 7، وهسيب السلسلة دي او هدخل فيها واقفل بغرزة منزلقة وامشي بمنزلقة تاني لغاية بس ما اوصل للجانب ده. طيب يا بنات لو حابين احنا ايه هكتفي بكده بالشكل ده اهو. لو حابين ما نركبش سلسلة، يعني انا دلوقتي هفتح الحلقة بتاعت السلسلة من هنا واشبكها هنا وارجع اشبك السلسلة الناحية التانية بالشكل ده في المكان ده. لكن انتوا لو حابين ان احنا ما نعملش سلسلة ونركب فيها الميدالية هنعمل حاجة تانية. لو محتاجينها تكون بايد هرتفع بقى مجموعة من السلاسل بالشكل ده كأنها شنطة حقيقية، واجي الناحية دي اهو. شايفين المكان اللي انا كنت ابتديت منه او ابتديت منه المنزلقة اهو، بدخل من تحت حرف الفي للغرزة اهي بالراحة بس اهو، واقفل بغرزة منزلقة بالشكل ده. كده عملنا ايه يد للشنطة. بعد كده بسحب الخيط وبشيل مسافة 10 سنتي من الخيط وابتدي اقصه بإبرة التنظيف، ببتدي انضف كده بكون عملت يد للشنطة. لو مش حابين اليد دي هنركب خلاص بقى السلسلة زي ما قلت لكم، اني بفتح حلقة السلسلة وبدخلها تحت حرف الفي للغرزة من هنا مرة ومن هنا مرة اهو. بس طبعا بقلل السلسلة مش كل السلسلة دي، يعني باخد نصها تقريبا اهو بالشكل ده. وبعلق بقى الميدالية بتاعتي. ممكن تركبي بس مجرد زرار هنا اهو يقفل لنا، بنخيطه يقفل لنا على الشنطة، او بنجيب اللي هي طبعا الحاجات اللي هي بتتباع عند محلات طبعا الاكسسوري للشنط اهي. دي بتكون ليها حدين وردات او حاجة زي كده، بندخلها في المكان اللي احنا عايزين نثبت فيه الزرار اهو بالشكل ده. وبعد كده ايه من جوه ببتدي افردها تاني بالشكل ده اهو، بتكون ده شكلها وبتكون زي الازرار بالظبط زي ما احنا شايفين، وشكلها حلو جدا ومميز وسهلة التركيب. او لو عندك اي زرار بتركبيه بطريقة سهلة وبسيطة. فكرة بسيطة وسهلة، وطبعا مش هطول عليكم. الخيط ده كله بنقصه بإبرة التنظيف داخل الشنطة نفسها، ببتدي انضفه
دي كانت شنطتي النهاردة او الميدالية بتاعتنا النهاردة. اتمنى يا رب ان هي تكون سهلة وبسيطة وان هي تنول اعجابكم. ما تنسوش اذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب، واستنوني فيديو جديد من وما تنسوش تفعلوا زرار الجرس ليوصلكم مني كل جديد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.